سنظل نقولها ونقولها لكم باننا صامدون ولن نرتاح الا لله. قالت زينب لابن زياد لدغن عليك هيا استكبار كسر كلا كلا استكبار من عظمة الاستحلال كلا كلا استكبار من كبر كلا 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 استكبار هيا استكبار كسر كلا كلا استكبار من عظمة الاستحلال كلا كلا استكبار استكبار الاستكبار نبرأ منكم يا فجار نبرأ